افتتاح المحل الجديد ديال اواني شعيب. مبروك الافتتاح ديال المحل الجديد ديال اواني شعيب. وكتبوا لي في التعاليق فين كتمناو نحلوا لكم الفرع الجديد، اش من مدينة كتمناو الفرع الجديد. يا اخوان، هذا ال live هذا عامر بالمفاجآت. اواني شعيب كيرحب بكم، مفاجاه. شوفوا معايا، شوفوا معايا افتتاح محل جديد ديال اواني شعيب، اشنو وجدت لكم. شوفوا معايا، هاد الكوبا غتاخدوها عوض 20 درهم 5 دراهم. بلاطو ديال 600 درهم غتاخدوه ب 199 درهم، 199 درهم الكبير، حيت الصغير ديالو كيدير غير 149 درهم، 149 درهم. بمناسبة افتتاح الفرع الجديد ديال أواني شعيب الحي الحسني. نعطيكم العنوان بعدا عاد نقول لكم راه الزياته ب 20 درهم ومعاها طبسيل فابور، ونقول لكم عاوتاني هذه ديال 80 درهم درت ليها انايا غير 20 درهم غدا، ونقول لكم القرعة ديال 30 درهم 40 درهم درت ليها 10 دراهم، ونقول لكم البرمة ديال 5000 ديال 6000 ريال درت ليها 89 درهم، 89 درهم. اش هاد شوف كي جاكم اخويا، كي جاتكم الطابله، كي جاتكم الكاطو. قولوا لي مبروك اواني شعيب الاخوان، قولوا لي مبروك كي جاتكم الحلوة، كي جاتك اخويا الحلوة، كي جاتكم، كي جاكم هاد الابداع اللي درنا لكم اليوم في هاد الافتتاح ديال اواني شعيب، ارخص محل في المغرب. المصداقية كاينه هنا، اواني شعيب الفرع ديالنا في حي الحساني، جينا حدا ماكدونالد ديال حي الحساني، ها هو ماكدونالد ديال حي الحساني، اواني شعيب حي الحساني، جينا حدا مرجان ديال حي الحساني، ها هو ها مرجان ديال حي الحساني، شفتوه؟ توصلوا حدا مرجان ديال حي الحساني كتلقاو اواني شعيب هنا، اواني شعيب الحي الحساني هو هذا. تنحلوا من 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل، الجمعة والسبت والحد غتكون البلبال. هيا 100 ريال، هيا شكون اللي اخوان هادو راه غيساليو، اللي غيخلي حتى السيمانة الجاية غنقولوا ليه سالا. يلا كلشي partager ال live، كلشي هاكا اخويا 100 ريال هادو. واخيرا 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 رجعوا لكم من جديد. الثمن ديالهم غتاخذوهم فقط ب 20 درهم، باكية فيها 6 غتاخذوها ب 400 ريال، 6 ب 400. شوفوا الكيسان شحال واعرين، 6 ب 400 فابور. واش عمركم شفتوا 6 الكيسان ب 20 درهم؟ هذه عمرها ما كانت في التاريخ. شوف الكيسان كريستال، شوفوا النقاوه، شوف هاكا اخويا، هاكا هاكا. البرمة 89 درهم، الكبيرة 99 درهم، المقارج الالوان 49 درهم، ها هو 49 درهم. الشوايه والقطبان 25 درهم بجوجهم، هذه غتاخذوها ب 10 دراهم، ها هي 10 دراهم القرعة. الجمعة والسبت والحد اللي غتكون القرعة، اللي غيخلي الجمعة والسبت والحد غير القرعة سالات. الجمعة والسبت والحد اللي غنبيع لكم زياته ومعاها طبسيل فابور ب 20 درهم، هي الجمعة والسبت والحد 149 درهم، 5 دراهم. شكون اللي غيجي غدا لعند اواني شعيب؟ هاد السلعة راه كاينه حتى في المدينة ورا بنك المغرب، البرنوصي ورا النيابة، الرحمة حدا ال terminus ديال 50. كلشي كتب لينا مبروك، كلشي. اجي ندير، شوفوا المحل، شوفوا المحل، شوفوا الابداع، شوفوا الجمال. كتبوا لينا مبروك الاخوان، كتب هكا 10 دراهم، 20 درهم، الكبيرة 99 درهم، 50 درهم، 10 دراهم، باكية ب 25 درهم، 5 دراهم، باكية ب 20 درهم، 80 درهم، باكية ب 20 درهم كريستال. اواني شعيب، شكون اللي يجي غدا؟ باكية ب 10 دراهم. الحمد لله قبيلة دايزين الطوموبيلات كي klaxonner وفرحانين تيقولوا اواني شعيب. هادشي بسبب المصداقية، بسبب المعقول، محبة الناس كيعطيها الله سبحانه وتعالى بالمعقول، بالقلب الزوين. الحمد لله الوليدات الصغار خارجين من المدرسة تيقولوا اواني شعيب. هاد الشهرة الكبيرة عطاها لنا الله سبحانه وتعالى بفضل الله سبحانه وتعالى، الحمد لله. وانتوما كنتوا سبب كبير باش انكم عطيتونا هاد الشهرة بال partage، بالدعم، بكل شيء. شكرا لكم الاخوان. شكون اللي جاي غدا؟ شوفوا البراد 199 درهم،. البانيني، ال hachoir، الكيسان ديال زمان قربوا يساليو. باكية ب 60 درهم الاخوان، هذا غتاخذوه غير ب 80 درهم، الكبير ديالو ب 99 درهم. هاك اخويا 99 درهم، هذا ب 80 درهم. الكيسان باكية ب 60 درهم غيساليو الاخوان. الجمعة والسبت والحد غتكون نايضه. هاك اخويا هاك 20 درهم. شوف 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 شوف، عرفتي الا زقلتي هادو واعرين واعرين، كيجي فيهم العسل، زيت العود، زبده، confiture، pistache، acajou، واعرين هاد. 20 درهم اخويا، 20 درهم. راه زاج ثقيل واعر original. على ثلاثة غتاخذوها ب 30 درهم. الباكيه اللي بالسابوره ديال على اربعة غتاخذوها غير ب 60 درهم. هذه اللي كدير 4000 ريال درت ليها 79 درهم. فابور فابور فابور، اثمنه خياليه، غتندموا الا ما جيتوش غدا الجمعة والسبت والحد. هذا المحل الجديد جا في الحي الحسني. شوف هذه عوض 150 درهم درنا لها 59 درهم، 59 درهم، 1200 ريال غتاخذها. شوف اخويا شوف 60 درهم، بانيني 170 درهم، كرانيت 170 درهم، وال inox من الفوق كدير 180 درهم. شوفوا البراد ب 60 درهم والكبير 99 درهم الاخوان. شوف شوف المقارج، البانينيات، ال hachoir 99 درهم. شوف 130 درهم، كل شيء فابور، كل شيء. ارخص محل في المغرب هو اواني الشعيب. شوفوا تبارك الله، شوفوا الابداع عندنا. تبقى عندنا ثلاثة طوابق في هذا المحل، الفوق وهنا والتحت، ثلاثة ديال الطوابق عندنا. غتقدى كيف ما بغيتي، غتقدى وانت مرتاح. السلعة تبارك الله متوفره، السلعة موجوده. شكون اللي غيجي عندنا غدا لعند اواني شعيب؟ شكون اللي جاي غدا؟ هاد السلعة كاينه في الفرع ديالنا في المدينة ورا بنك المغرب، حدا كره ارضية البرنوصي، شارع القدس، في الطلعة ديال marché الشريفة. تا هو غتلقاو هادي ب 100 ريال، ها هي 100 ريال. الرباط حسان، المنال، سالا تابريكس، الرحمه، المحمديه، باكية ب 25 درهم، باكية ب 20 درهم، باكية ب 20 درهم فيها سته. ارخص محل في المغرب اخوان. كتبوا لنا في التعاليق فين كتمناو نحلوا لكم الفرع الجديد ديال اواني شعيب، وكتبوا لنا في التعاليق مبروك اواني شعيب، المحل الجديد ديالنا في حي الحساني. اواني شعيب الحي الحساني، وهذا حدا ماكدونالد ديال الحي الحساني، حدا مرجان ديال الحي الحساني. توصلوا حدا مرجان ديال الحي الحساني ولا حدا ماكدونالد ديال الحي الحساني، اللي قلتي لي اواني شعيب غيوريك المحل. النعت واضح. توصلوا حدا مرجان ولا توصلوا حدا ماكدونالد، اوبيراج زوين ومعروف هنايا. اللي وصلتوا تما اللي قلتوا ليه اواني شعيب حدا ماكدونالد ديال الحي الحساني، غيقول لك دور على اليمين تلقى المحل. راه ماكدونالد كيبان من هنايا، راه ماكدونالد كيبان من هنا الاخوان. شوفوا شوفوا ماكدونالد منين كيبان، شوف راه هو ماكدونالد، راه انا غنزوميه لكم دابا. ها هو ماكدونالد، شوف شفتوا ماكدونالد، ها ماكدونالد، ها اواني شعيب. يلا شكون اللي غادي يجي غدا؟ شكون اللي غيجي غدا عند اواني شعيب؟ يكتب لينا في التعاليق انا جاي. شكون اللي جاي غدا عند اواني شعيب الاخوان؟ شكون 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 شكون؟ شكرا لكم على المتابعه، مرحبا بكم. كاينين عده مفاجات، 20 درهم، 5 دراهم، الزياته ب 20 درهم ومعاها تبصيل فابور، القرعة ب 10 دراهم، الكبير ب 199 درهم، اللي صغر منه 149 درهم، البرامي فيهم promotion، المقارج، البانينيات، ال hachoir، ال blender، الكيسان، كل شيء نقصنا ليه في الثمن. ارخص محل في المغرب هو اواني شعيب. وما تنساوش قولوا لي كي جاتكم الحلوة ديال اواني شعيب. شوف شوفوا الابداع، شوف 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 شوف، يا سلام، هادشي رائع اخويا، هادشي واعر بزاف. افتتاح اواني شعيب الحي الحساني. كتبوا لينا مبروك في التعاليق وشكرا.